السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هقول أفضل 10 لحظات في تاريخ الأولمبياد. طبعا بما إن الأولمبياد بتاع باريس هيبدأ بكرة، أولمبياد باريس 2024، فحبيت إن أنا أعمل فيديو زي ده ونجيب أفضل 10 لحظات في تاريخ الأولمبياد ككل، ونشوف ايه اللحظات دي، وهنجيبها من المركز العاشر للمركز الاول. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا بالمركز العاشر، وهو إيريك تعبان البحر. طبعا إيريك موسامباني دوت واحد من غينيا الاستوائيه، سباح. طبعا بدا السباحه وعنده 22 سنه، وبدا السباحه قبل اولمبياد سيدني 2000. بدأ السباحة قبل الأولمبياد ب8 أشهر فقط، يعني لسه بيتعلم سباحة قبل الأولمبياد ب8 أشهر. وكان بيتعلم في غينيا الاستوائيه، في بحيره في غينيا الاستوائيه، يعني ما كانش عنده اي علم بشكل المسبح الاولمبي او حمام السباحه الاولمبي الا لما وصل في اولمبياد سيدني. طبعا كان بيتدرب في البحيره دي، وخد تصريح انه يروح حمام سباحه بتاع فندق، لكن ان هو يقدر يتمرن في حمام السباحه ده من الساعه 5 الصبح ل 6 الصبح بس، يعني هي ساعه واحده في اليوم. بسبب طبعا ان من 5 ل 6 بيكون النزلاء في الفندق دول بيكونوا نايمين، فبالتالي عنده حمام السباحه بيكون فاضي وسمحوا له ان هو يتدرب فيه. طبعا حمام السباحه بتاع الفندق ده كان مجرد 12 متر، انما الاولمبي بيكون 50 متر، فبالتالي كان تدريب يعني على قده وبسيط جدا. وطبعا هو تأهل الأولمبياد مش بسبب ان هو يعني نافس في المنافسات وتأهل وكده، لا، لكن هو كان في ساعتها يعني دفعة بالنسبة للناس اللي جاية من الدول النامية، فبالتالي زودوا، يعني ممكن يدوا فرصة لبعض الناس من الدول النامية دي ان هي تتأهل. ووصل الأولمبياد سيدني سنة 2000 ونافس في سباق 100 متر سباحة ضد 2 تانيين وصلوا بنفس الطريقة بتاعته، والاثنين التانيين أول ما السباق بدأوا غلط، فبالتالي استبعدوهم من السباق من أول ما بدأ، وبقى السباق هو لوحده إيريك في السباق، وكمل ال 100 متر وحقق ال 100 متر في دقيقة و52 ثانية. اما الريكورد او الرقم القياسي بتاع ال 100 متر دي كانت 48 ثانيه. فدي من اللحظات اللي ما تتنسيش، لان سموه بعد كده إيريك او إيريك تعبان البحر، لان هو نافس ووصل لرقم كويس بالنسبه لواحد لسه بادئ سباحه قبلها ب8 اشهر بس. نروح بعد كده المركز التاسع، وهو اخلاق لورانس ليميو. طبعا لورانس ليميو هو بحار كندي، كان مشارك في الالعاب الاولمبيه 1988 اللي كانت مقامه في في كوريا الجنوبيه. ساعتها كان راكب المركب بتاعه في السباق، وهو كان ساعتها المركز الثاني. شاف ان ساعتها البحر كان عالي جدا والموجه كانت عاليه جدا وكان فيه عواصف، فاثناء ما هو في السباق بتاعه هو كان حاليا المركز الثاني في السباق. شاف ان في سباق تاني بيتلعب في الاولمبياد برضو، سباق مراكب او قوارب تانية بس مش تبع السباق بتاعه. شاف ان مركب سنغافوره في السباق الثاني ده اتقلب بالاثنين البحاره اللي عليه، وشاف ان الاثنين البحاره دول اتصابوا، وصعب ان هم كانوا يلحقوهم في وسط الموجه العاليه دي. فاتنازل لورانس ليميو عن السباق اللي هو شغال فيه او بينافس فيه، كان المركز الثاني، فساب السباق وراح بسرعه انقذ الاثنين البحاره اللي اتقلبوا في سباق تاني خالص بتوع سنغافوره، ورجعهم للشط. ورجع تاني للسباق بتاعه في الاخر، فكان بدلا من المركز الثاني وصل وخلص السباق بتاعه في المركز 21. والناس بعد كده عرفت اللي هو عمله، فبالتالي ادوله المركز الثاني لان هو كان يستحقه. ومش بس كده، ادوله وسام كمان لان هو يعتبر يعني جسد الروح الاولمبيه في ان هو يعني تخلى عن السباق بتاعه وعن الرفاهيه بتاع السباق، وبدى ذلك على يعني حط ارواح الناس وحمايتهم على انه يكسب السباق بتاعه. فدي من اكتر اللحظات اللي ما تتنسيش في تاريخ الاولمبياد. نروح بعد كده للمركز الثامن، وهي ناديا كومانيسي والاداء المبهر بتاعها في الجمباز. طبعا ناديا كومانيسي ديت واحده من رومانيا، لاعبه جمباز، وكان عندها 14 سنه في اولمبياد مونتريال سنه 1976. طبعا هي دخلت في الاولمبياد ده وشاركت وعملت الالعاب بتاع الجمباز في الاولمبياد ده، وخدت 10 درجات. طبعا الجمباز
اللاعب بيعمل اللعبه بتاعته او الحركات بتاعته، وبالتالي التقييم بيجي بعد ما بيخلص، فالتقييم بيكون من 10. فبالتالي يعني دي اول تقييم، اول واحده في التاريخ تاخد رقم 10 او تقييم 10 في الاولمبياد. حتى لوحه النتائج اللي كانت متعلقه في الاولمبياد ما كانتش متبرمجه ان هي تكتب رقم 10، فكتبت رقم 1 بدل رقم 10، من كتر ما هي يعني الموضوع ما كانش متوقع ان حد يجيب رقم 10، ده استحاله. فهي جابت فعلا رقم 10، ومش بس كده، كملت في طريقها واحرزت رقم 10 6 مرات في الالعاب، وخدت 3 ميداليات ذهبيه وميداليه برونزيه وميداليه فضيه، وعدت بالميداليات دي ايطاليا وفرنسا. ونروح بعد كده المركز السابع وهو ديريك ووالده. طبعا ديريك ريدموند هو عداء بريطاني، وهو كان مشارك في أولمبياد برشلونة سنة 1992. كان منافس في الدور نصف النهائي للسباق الجري، كان سباق 400 متر ومشارك في نصف النهائي، فكان خلاص قريب ان هو يوصل ان هو يكسب ميدالية. عدى 150 متر من السباق بشكل كويس، وفجأة سمع صوت فرقعة وحس انه يعني اكيد ان حد ضرب نار على رجله. فلكن الموضوع ان هو رجله اليمين، يعني الجزء العلوي منها حصل فيه يعني زي ما تقول تمزق في العضلات، فما قدرش ان هو يكمل، وكان خلاص يعني بعيد عن المنافسين السبعه اللي هم معاه في السباق. نزل يعني ديريك على ركبته ويعني مش قادر، ويعني كان بيعيط ان هو عايز يوصل خلاص للنهائي. فضل يعني ما سكتش على كده، وفضل ان هو يعرج ويشد نفسه يعني اتجاه خط النهايه، وقعد يتنطط على رجل واحده علشان يوصل. فوالده شاف ان الموضوع ده بيحصل قدامه، فنزل من الجماهير يعني وهرب من المسؤولين عن السباق، ودخل وسند ابنه وحط ايد ابنه على كتفه، وبدأ ان هو يشد ابنه ويقول له يعني انت مش محتاج تثبت حاجه، كفايه كده، مش محتاج انك تكمل السباق. لكن ديريك اصر ان هو يكمل السباق، ووالده ساعده ان هو يكمل السباق للاخر، والجماهير كانت ساعتها يعني كلها بتسقف له، لان موقف يعني موقف مؤثر جدا. وديريك كان بيعيط ان هو كان خلاص هيكسب، لكن في الاخر كمل السباق بمساعده والده. لكن طبعا الاولمبياد او التحكيم في الاولمبياد اعتبر ان هو ما كملش السباق، لان بسبب تدخل مساعده خارجي يعني، فبالتالي ما حسبوش ان هو كمل وتم اقصائه من الاولمبياد. لكن اللحظه دي من ضمن اللحظات اللي ما تتنسيش في الاولمبياد. نروح بعد كده للمركز السادس وهو بعنوان كيثي فريمان توحد أمة. طبعا كيثي فريمان هي عداءة من استراليا، وكانت هي أصلا بطلة العالم قبل الأولمبياد اللي أقام في استراليا بتاع أولمبياد سيدني 2000. كان استراليا كلها ملتفة حوالين الشخص أو كيثي، وكانوا كلهم عايزين إن هي تفوز في سباق 400 متر. طبعا كيثي كان في اليوم اللي هي النهائي بتاعها الصحيفة بتاع سيدني اتكلمت وقالت، كتبت عنوان النهارده سباق حياتنا. يعني النهارده هو كان عليها كمية ضغط من استراليا رهيب، لان الالعاب الاولمبيه بتتلعب في استراليا، وهي مفروض هي البطله بتاع اليوم. ففعلا قدرت كيثي ان هي تفوز بالسباق وتفوز بالميداليه الذهبيه، وخلت استراليا كلها تتوحد بسبب سباق، واللي كان ساعتها استراليا يعني في مشاكل كتير بين الشعب وبينهم وبين بعضهم، فكان في مشاكل كتير في استراليا، لكن قدرت ان هي توحد الشعب كله في يوم واحد بسبب ان هي فازت بالسباق. نروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا الدم في المية. طبعا في ألعاب أولمبياد ميلبورن استراليا سنة 1956 كان في مباراة كرة ماء بين المجر ضد الاتحاد السوفيتي. وطبعا قبل الماتش ده ما يبدأ بشهر كان الاتحاد السوفيتي عمل عملية قمع لمتظاهرين في المجر، وأدى الموضوع ده لموت 3000 متظاهر في العملية دي. فبالتالي المجر كانت داخلة مش بس عايزه تفوز، لا هي داخله عايزه تنتقم من اللعيبه بتوع الاتحاد السوفيتي. طبعا المجر هي كانت بطله العالم اصلا ساعتها في كره الماء، وداخله حامله اللقب، وهي الاكثر ترشيح للفوز. دخلوا ولعبوا الماتش ضد بعض، واللي كان الجماهير يعني عماله بتتبادل الهتافات شتايم ضد بعض.
بسبب اللي حصل طبعا. وشفنا قبل الماتش ما يخلص ب90 ثانية شفنا البديل اللي من المجر اسمه إيرفين زادار، طبعا تعرض للكمة قوية وبدأ ان هو يجيب دم في المية، والحكام نهوا الماتش قبل ما ميعاده يخلص اصلا ب90 ثانية، علشان كان في لاعب يعني خلاص بينزف في المية، وبالتالي خرجوه وشدوا اللاعبين بتوع الفريقين لغرفة تبديل الملابس، وانتهى الماتش ده ساعتها 4-0 للمجر، واللي الجماهير ساعتها كانت فرحانة جدا ان هي قدرت تنتصر على الاتحاد السوفيتي وتنتقم بشكل ما منهم من اللي عملوه في المتظاهرين بتوعهم. نروح بعد كده المركز الرابع وهو بوب بيمون يقفز الى التاريخ. طبعا الامريكي بوب بيمون هو يعني من اللاعبين اللي كانوا العدائين واللي بيقفزوا في الرمل وبيحققوا، شوفوا منطوا قد ايه مسافة. كان بيلعب في اولمبياد مكسيكو سيتي في المكسيك سنة 68، ووصل لنص النهائي. في اول محاولتين ليه في نص النهائي كانوا محاولتين فاشلين وعدهم، في المحاولة الثالثة قدر ان هو يتأهل ويوصل للنهائي، لكن في النهائي محدش كان متوقع ان هو ممكن يعمل يعني نتيجه كويسه، بسبب ان هو في نص النهائي فشل محاولتين يعني. ففي النهائي في اول محاوله ليه في النهائي نط مسافه 8 متر و90 سنتي، وحقق رقم قياسي ابعد من الشخص اللي قبله، يعني ابعد من الرقم القياسي بحوالي 60 سنتي يعني. فكان موضوع ساعتها يعني مبهر، بسبب ان الشخص ده ما حدش كان متوقع ان هو يكسر الرقم القياسي من اول محاوله في النهائي. وفضل الرقم ده يعني ما اتكسرش الا سنه 1991 تم كسر الرقم القياسي ده، وقعد فتره طويله جدا محقق الرقم القياسي. فدي من اللحظات اللي ما تتنسيش في تاريخ الاولمبياد. ونروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي تحية القوة السوداء. ممكن تكون الصورة اللي شايفينها دلوقتي دي هي يعني تكون الصورة الأشهر في تاريخ الأولمبياد كله، بسبب ان كان في سباق في أولمبياد مكسيكو سيتي في المكسيك سنة 68. في الأولمبياد ده كان في سباق على الجري 200 متر، وكان في 2 امريكان اللي هو في المركز الاول واللي في المركز الثالث اللي في الصوره رافعين ايديهم، طبعا من اصحاب البشره السمراء، وفازوا بالمركز الاول والثالث. وصاحب المركز الاول هو تومي سميث، وحقق رقم قياسي 200 متر جري في 19 ثانيه. اما صاحب المركز الثالث برضو امريكي اسمه جون كارلوس، والاثنين بعد ما وصلوا لاستلام الميداليات لبسوا جوانتيات وقلعوا الجزم بتاعتهم واستلموا الميداليات حافيين، علشان يعني يدوا دعم للامريكان اللي من اصول افريقيه، وفي رساله ضد العنصريه في امريكا. والناس كلها يعني فضلت فاكره الموقف ده. للأسف رئيس اللجنة الأولمبية ساعتها طرد الاثنين دول من الألعاب الأولمبية، لكن الموضوع ده ما تنساش، والصورة دي فضلت مستمرة حتى الآن، وناس كتير جدا عارفة الصورة دي. ونروح بعد كده للمركز الثاني وهو يوسين بولت يذهل ألعاب القوى. طبعا في أولمبياد بكين سنة 2008 في الصين كان بيشارك يوسين بولت اللاعب أو العداء الجامايكي، كان بيشارك في سباقات 100 متر و200 متر. فشارك في سباق 100 متر، وكان ساعتها هو اصلا مشهور يوسين بولت ان هو كان كل سباق جري بيخشوا بيكسبوا ده اكيد يعني، وبيخش يوصل يكسب الميداليه الذهبيه. لكن ما حدش كان متوقع انه ممكن يكسر الرقم القياسي في سباق ال 100 متر، ودخل سباق ال 100 متر وفاز طبعا بالمركز الاول الميداليه الذهبيه، وكسر الرقم القياسي، حقق 100 متر جري في 9 ثواني و69 جزء من الثانية. والرقم القياسي ده يعني أذهل العالم كله، وكان ساعتها من ساعتها بدأ الناس يعني تلقب يوسين بولت إن هو أسرع رجل في العالم. مش بس كده، في نفس الأولمبياد فاز بسباق ال 200 متر وكسر برضو رقم قياسي كان موجود قبل كده. الرقم القياسي كان موجود 19 ثانية و32 جزء من الثانية. يوسين بولت كسب سباق ال 200 متر في 19 ثانية و30 جزء من الثانية، فخد ميداليتين ذهب في الأولمبياد بتاع بكين. ومن ساعتها يوسين بولت مشهور
أسرع رجل في العالم. ونروح بعد كده للمركز الأول وهو المجد المسروق. طبعا سنة 1972 في أولمبياد ميونخ في ألمانيا كان في ساعتها 50 سنة على الاتحاد السوفيتي وعلى تأسيس الاتحاد السوفيتي. فالاتحاد السوفيتي ساعتها حط يعني تارجت أو هدف في الألعاب الأولمبية إن هو يحقق 50 ميدالية. فكانوا ساعتها وصلوا ل 49 ميدالية، وراحوا في الآخر يلعبوا في كرة السلة أمريكا اللي طبعا المنافسة بتاعتهم في الماتش وفي السياسة. كان في الوقت ده تنافس رهيب بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا، ولعبوا بعض في النهائي كرة السلة للرجال، النهائي بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا، وكان الماتش متقدم فيه الاتحاد السوفيتي 50-49 للاتحاد السوفيتي، وفاضل 3 ثواني فقط على انتهاء مباراة كرة السلة. وكان خلاص يعني الاتحاد السوفيتي عايز يفوز علشان يحقق 50 ميدالية، ويبقوا عملوا 50 ميدالية في السنة ال50 أو الذكرى ال50 من تأسيس الاتحاد السوفيتي. طبعا في ال3 ثواني دول كان حصل مخالفة، وقدر الفريق الأمريكي إن هم يحرزوا يعني ضربتين، وبالتالي وصلوا ان هم تقدموا على الاتحاد السوفيتي. وانتهى ال3 ثواني بان الاتحاد السوفيتي ما قدرش ان هو يفوز بالمباراه، ومفروض كده خلاص امريكا فازت بالماتش. لكن شفنا ان الماتش بيستكمل تاني من 3 ثواني اللي فايضين في اخر الماتش. يعني الماتش انتهى لقينا ان رجعوا 3 ثواني تاني من الماتش وعايزين يكملوا. لعبوا امريكا تاني والاتحاد السوفيتي، وامريكا كانت خلاص متقدمه. عدوا 3 ثواني والاتحاد السوفيتي ما قدرش ان هو يفوز، وانتهى المباراه على كده. وبدا اللاعبين الامريكان خلاص يحتفلوا ان هم فازوا اخيرا بالماتش وخدوا الميداليه الذهبيه. لقينا تاني او لثالث مره بيرجع تاني العداد بتاع المباراه 3 ثواني، وبيستأنف اللعب اثناء ما اللاعيبه الامريكان بيحتفلوا. جري اللاعبين الاتحاد السوفيتي وقدروا ان هم يسجلوا وفازوا بالماتش ده، وانتهى الماتش فعلا للمره الاخيره، وانتهى الماتش بفوز الاتحاد السوفيتي. وساعتها الامريكان اعترضوا اعتراض شديد جدا على اللي حصل، وحتى ما رضيوش يستلموا الميداليه الفضيه ساعتها. حتى لحد دلوقتي الميداليات الفضيه بتاع الماتش ده موجوده في سويسرا، ما راحتش امريكا لحد النهارده. فكان من اكتر اللحظات يعني اتسمت بالمجد المسروق، لان دي يعني اكتر لحظه ما تتنسيش في تاريخ الاولمبياد ككل، بسبب ساعتها التنافس العسكري الرهيب والسياسي بين الاتحاد السوفيتي وامريكا، وبسبب الظلم اللي تعرض ليه اللاعبين الامريكان ساعتها. فبس دي كانت اكتر او افضل 10 لحظات في تاريخ الاولمبياد، واللي ما تتنسيش صعب جدا ان هي تتنسي. اتمنى تقولوا لي رايكم في اللحظات دي في التعليقات، ولو في لحظه كانت تستحق ان هي تنضم للحظات دي يا ريت تكتبوها في التعليقات. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.